صباح الخير البنات، صباح النور، صباح السرور. البارح درت لكم واحد ال live وحطيته ولكن تقطع ليا، ومن بعد ما نزلش لانه كان عندي هنا الواي فاي شوية ناقص، واليوم اضطريت انني ندير لكم فيديو. فالبنات كيتواصلوا معنا، بغاو عبايات وبغاو قنيضرات وبغاو العود وبغاو بزاف الحوايج نصورهم لهم، ولكن راني بغيت نقول لكم والله ما عندي الخاطر، لانه كما كتعرفوا هادشي اللي وقع عندنا في المغرب، والناس اللي توفات مساكن الله يرحمهم، والناس الجرحى الله يشافيهم، وكنتمنى يا ربي السلام للمغرب، يا ربي الله يحفظ لينا بلادنا يا ربي. وان شاء الله غادي نلبي لكم الطلب ديالكم، واخا ما عنديش الخاطر واخا ما قداش نصور، غادي ندير لكم واحد الفيديو ان شاء الله اليوم في العشية. غنمشي نصور لكم عبايات، ومن بعد غادي نصور لكم les accessoires اللي كيبقاو هما تقريبا شي مده 3 سنين انا مجرباهم، وغادي نصور لكم les parfums ديال العود على حسب الطلب ديالكم، وغنصور لكم البخور اللي بغيتو. فكاينين الناس بزاف كيتواصلوا معنا وكيتواصلوا مع الزين والهمه، كيقولوا لها علاش ما بقيتيش كتصوري، علاش ما شفناش les vidéos ديالكم. donc انا حتى واخا كندير live هنا، مع عندي الواي فاي هنايا في الدار ما كيخدمش ليا مزيان، donc انا غنضطر انني ندير لكم فيديوهات، وديك الساعة تبقى télécharger على راحتها، وان شاء الله يكون خير. هذه وحده، والثانية كنسلم عليكم بزاف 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 وتوحشتكم بزاف، وان شاء الله غادي ندير لكم فيديوهات وغادي نصور لكم، واخا مألمه من جهة البلاد ومن جهة داكشي اللي وقع عندنا في المغرب، ولكن راه حتى ناس كتواصل معنا، حتى هي بغات عبايات، بغاو يشوفوا الجديد ديال الزين والهمه، donc كلشي تيعيط، كلشي باغي يشوف الجديد، وان شاء الله انا نصور لكم ونكونوا عند حسن ظنكم، حتى حنا توحشناكم. وبمناسبة راه الزين والهمه دائما كتحط les designs ديالها الجداد في تيك توك، donc اذا دخلتوا عندها التيك توك راه الاسم ديالها في تيك توك هي الزين والهمه، غتدخلوا عندها تلقاو الجديد. وانا الاسم ديالي في تيك توك دار الازياء دنيا، غادي تلقاو حتى انا كنحط موديلات عندي في تيك توك، كيجينا اسهل شوية، وانما كاينين الناس اللي هما متابعينا غير في اليوتيوب. donc انا كنضطر انني نقول لكم انا ماشي في المغرب، انا خارج المغرب، وغادي نصور لكم. انا جيت على ودكم وعلى ود المعرض ديالنا هنايا في قطر، بغينا نحطوا جلابه، وباش نعاودوا ناخذوا العبايات نصوروا لكم الموديلات ديال العباية، عندهم داكشي غزال والله العظيم الى صراحة ما شاء الله. العباية القطرية غزاله غزاله غزاله، كتحمق، عرفتي شي حاجة كتنسيك في حاجة. ان شاء الله نصور لكم وشوفوا انتم الطلب ديالكم، وتواصلوا مع الزين والهمه في الرقم 07 700 800 06، وقولوا ديروا screen وتواصلوا معاها، وان شاء الله راه انايا نرسل لكم ونقول لكم الاثمنه كلها، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظنكم. كنبغيكم بزاف وكنحماق عليكم. donc كما قلت لكم البنات ان شاء الله الرحمن الرحيم غادي نتواصل معكم وغادي نصور لكم كاع المتطلبات ديالكم، وان شاء الله نكونوا عند حسن ظنكم. ان شاء الله انا ضروري نتواصل معكم وضروري نصور لكم كاع اللي بغيتوه ونكونوا عند حسن ظنكم. وان شاء الله اي حاجة احتاجتوها donc تخليو ليا التعاليق ديالكم. انا البارح صورت live وكان قصير شوية باش نعاود نشرح لكم اشنو الموضوع واشنو الجديد ان شاء الله اللي غادي نحطوه، وانما ما وصل لكمش ال live. donc انا غنضطر انني ندير فيديوهات باش نوصل لكم جديدنا، وان شاء الله يكون الخير. شكرا لكم، مع السلامة.